Bon، اي خلصت الحصة تاع اليوم. Oui. ايه حقا، نسيت ما هضرت لكمش. يا ربي برك ما تقوليش راح يعطينا كاش تمارين، يا ربي خاطي يا ربي. غدوه ان شاء الله راح يجي عندنا تلميذ جديد يولي يقرا معاكم، تسمى ديروه كي خوكم هكا منا، ما تخليوهش يحس روحو غريب ولا، فهمتيوه؟ ايه هذه بركه، ايه الحمد لله مزيان، ماشي كاش تمارين برك وخلاص. و bien sûr ما تنساوش تحلوا تمارين 6 و7 و12 و15 صفحة 37. نحي عمري، وما تنساوش برك تفكروني غدوه. اي السلام عليكم، تهلاو ونتلاقاو غدوه. بابا زهري ونعرفو، على بالك نعرف الرصه تاعو. A few moments later. حبيبي، استغفر الله، بن عمي هادو صعاب، واش كندير؟ خلي ما نحلهمش لي فيها في هاي. The next day. يا ربي، ربي يسر برك ان شاء الله، يا ربي فيها خير. هيا خلاص برك، هيا سكتوا. ايه جبدوا ادواتكم درك وبداو كتبوا معايا درس في السبوره، كي نخلصوا ونشرح لكم كلش. يا ربي برك ما يتفكرمش، يا ربي يا ربي. السلام عليكم. جيت تلاميذ، هذا هو التلميذ الجديد اللي هضرت لكم عليه البارح، اللي راح يفوت معكم العام complet، فهمتي؟ ايا وليدي عندي شوف بلاصة ريح فيها، روح اروح اروح لهنا، كاينه بلاصة حدايا، اروح اروح. هاوليك زميلك عاد ريح حداه، وان شاء الله تتفاهموا بين بعضكم. ريح ريح، ربي يحفظك صاحبي، ربي يحفظك. شو كش ما خصك ولا منا قول لي برك، ما تحشمش. ان شاء الله ان شاء الله ما عرفت خير ان شاء الله. هيا بداو كتبوا معايا هاي. One hour later. Normalement تكونوا فهمتوا كامل دركا. Oui استاذ، فهمنا فهمنا استاذ. مليح. فهمنا. مليح، صحيتو. ايه هي مليحه، قريب تصوني المزية. استاذ، التمارين تاع البارح اللي عطيتهم لنا. حيت ولدي فكرتني. شوفوا التمارين اللي عطيتهم لكم البارح حطوهم فوق الطابله، بدك ندور عليكم بالواحد ان شاء الله برك نلقاكم حليتهم كامل، ويا ربي نلقى واحد ما حلش. بابا بابا العبد هذاك. وش بيك انت ما حليتهمش؟ ايه ما حليتهمش. ايه وانت دبرتها جديد ما يهضرش معاك. اسمع، هاك هاك حلها، مزرب مزرب. كيفاش هادي؟ كيفاش حليتهم؟ كيفاش على بالك اصلا باللي عطانا تمارين؟ يا ودي زرب بركة وجاي يزرب جاج. وانتم حليتوها؟ مسير. وانت؟ مسير. ممتاز. اوه الحمد لله يا ربي حليتو القسم كامل، والله نقنع لكم صح. اوه الحمد لله يا ربي، الحمد لله، والله نقنع لك يا صاحبي، انت vrai راجل. صح علاش تخاف من الدرجة هذه؟ والله يبان لي normal normal. بالك انت ما تعرفوش، على بالك بلي هذا اكبر خريه على وجه الكره الارضية. كيفاه؟ صامت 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 لواحد الدرجة على بالك عقلك ما يتخيلهاش. شت البارح قلت له خليني نخرج طواليت ما خلانيش. الطفلة هذيك اللي قاعدة في الاول قال لها خلاها. واحد الحلاب vrai vrai حلاب، نهضرها لك من عندي، vrai حلاب. ساد، نقدر نعيط لك بالاسم اللي موالف نعيط لك به خارج المؤسسة؟ نعم ايه ما كاش مشكل. بابا هذا راهو يقطع فيك. كيفاه؟ ها بابا قاعد يقول لي هذا صامت وحلاب ومنا هكا. ساد والله يكذب والله. بلع فمك بلع ما تهضرش. مسؤول قسم، روح جيب لي تقرير واستدعاء. شوف انت ما تزيدش تدخل خلاص في الحصة تاعي حتى تجيب ولي امرك.